عليكم، مرحبا بكم جديد في قناه ميمي في تركيا. كيما تشوفوا اليوم ها انتم شوفوا الصباغه كيف جات. نتمنى يكون الفيديو واضح لكم. دابا غادي نبدا ليها لاماج. المهم خليكم معنا وما تبخلوش انا باللايك والتعليقات ديالكم مع ميمي في تركيا. نبداو على بركه. تشوفوا عندي هنايا فشي بالنسبه للناس اللي غير مبتدئين في الحلاقه فانهم تختاروا القصه هي الاولى. هنايا تنديروا من هنا من النص ديال الحجبان ملي تنقسموها بحال هكا. مديحه بغات بالنسبه للميش بغاتهم يكونوا كثار. علاش؟ حيت تبغي الميش يكون كثار باش يبين لها شعرها شويه قوي. نقسموا لي كوتي بوحدهم كما تشوفوا. نتمنى الفيديو يكون واضح. نجيو هنا اللور كاين اللي تيبقى يهزل بالميشه هنا من الفوق وتيشدها باش يبدا، وكاين هنايا تيجي حتى الاخر من هنايا. هي حاجه وحده تنقطعو تنعزلو ميشه رقيقه. هاد الرقيقه هادي تدخل لتحت. شدو الشعر مزيان باش ما يطيحش لينا. الثاني كما تشوفوا انا عزلتها ميشه وحده. دابا خليكم معايا غنوريكم الطريقه كيفاش غتهزوا الميشه ديال الميش. انا غيجي على شكل خطوطه وغنخلط البرود. عندي هذا العود. بالنسبه لي انا ما عنديش هذاك المشطه الرقيقه اللي غنبدا نهز بها، فجبت هذا العود هذا ديال الشوا تيكون رقيق هو اللي غادي نهز به. كما تشوفوا عندي انا هنا برودوي كما تشوفوا تيكون ازرق كما تشوفوا. هذا هو برودوي. وعندنا هنايا الاكسيد فوليم 30. نبدا ديك الساعه ملي تبداي خاصني باش نبدا نخلط. فتيكون المقدار ديال الاكسيد نفس المقدار ديال البودر كما تشوفوا. غادي نخلطوها مزيان. بالنسبه للناس حاولوا تخلطوها مزيان باش ما يبقاش محلبس، يعني تيولي بحال شكل الكريم. كما تشوفوا معايا انا هنا عندي السلوفان في هذا القياس هذا وفي هذا العرض هذا. ملي تنقطعوهم تنتنيو هاد الحاشيه هذه كما تشوفوا. ودابا غادي نبداو خدمه. ليتس جو. بسم الله على بركه الله. ناخذ المشطه الماشي الاولى. تناخذ هذاك العود كما تشوفوا. تناخذ هذا العود هذا تنحاولوا نجدو مزيان باش ما يبقاش لينا مشافك هنا. وتنبدا نهزو مربع مربع لا، يعني عينكم قياسكم مربع مربع لا، يكون على هذا الشكل هذا كما تشوفوا. تناخذوا هنا باتي ونحطوه هنا لتحت كما تشوفوا هنا لتحت. وتنحاولوا نشدوا هاد جوج سبعات البرودوي باش يثبت لينا الشعر مع الباتي باش نقادو هنايا كما تشوفوا. الجلده للشعر نثنيوها نص تحتاني على النص الفوقاني. بحال هكا. دابا ناخذوا الميشه الثانيه. فبالنسبه ليا مديحه تتبغي لاماج كثير، لذلك فانا تناخذ خصل سميتو رقيقه. اما الناس مثلا اللي بغا سميتو اللي بغا الخصل بغاهم خفاف طبعا حتى تاخذوا الخصل الغليظه. بالنسبه للناس اللي تيديروا لاماج فتنصحهم انهم ماشي ديك الساعه ما يغسلوا شعرهم، ماشي ديك الساعه يديروا السيشوار، لا يمشيو للدار ويغسلوا سميتو ويدهنوا شعرهم بالزبده ويخليوه يباتوا به حتى الغد باش يغسلوه. وديك الساعه ممكن انهم يديروا السيشوار. وضروري تنصح الناس اللي تيعانيو من التعرضات ديال الانكسار ديال الشعر باللاماج
فتنصحهم نصح انهم ياخذوا الكريم ديال الشعر الاساسي يتدار مورا سميتو مورا الشامبوان، وننصحهم بالصوان ديال الشعر. فما كانش عندك باش تمشي للصالون انك ديري الصوان في الصالون، فعليك انك فقط تاخدي كريم ديال الصوان ديال الشعر تاخديه ودهني به شعرك، وملي تغسلي شعرك السالي دهنيه وتشدي فوطه سخونه، يعني تكون فوطه فازقه بالماء سخون وتتلوي به شعرك وتتخليه. هذه بالنسبه للناس اللي تيديروه في الدار، يعني ممكن تزي ممكن انك تستعمليه في الدار انت راسك بلا ما تحتاجي انك تمشي حتى للصالون. فانا غنستمر بهذه الطريقه، وخليكم معايا حتى النهائي باش تشوفوا معايا نهايه الفيديو. دابا وصلت للفوق بحال هكا، ديما تنحل الشعر بحال هكا باش البرودوي يدخل. كما تشوفوا انا هنايا غنحاول نقيسها بشويه باش ما يخرجش البرودوي برا. ندخلوها الفران ملي تنسالي. كما انا كملت دابا اللور وصلت هنايا لقدام. هنايا تبقى لينا واحد الطرف هنايا من فوق الراس كنشركوها مع لافرونش. هنايا غنبداو نخدمو لافرونش هي الاولى عا باش غندوزو للجناب. انا علاش نقص هنا؟ حيت هنايا عندها فراغات، داك هذه غنصيبها بوحدها. فحنا هنايا كملنا اللور وكملنا لافرونش، دابا بقاو لينا الجناب. هنايا الجناب غنقسمو الشعر. العدد اللي درتي هنا ممكن خصك ديرو هنايا، درتي 3 هنا دير 3 هنا، درتي 2 دير 2. كما كتشوفوا معايا انا كملت لها شعرها. هنا كتزي راسك كما كتشوفوا. انا دابا كملت هنا، ولكن قبل ما سميتو نقول لها ترتاح باش بما خرج لها اللون اللي بغيت، نقلبوا هذاك الاولى اللي درنا. علاش؟ حيت الكفا تيكون ديما سخون، يعني خصنا نشوفوا واش خرج لنا اللون. دابا راسك كتسي شدي شويه صورك كتشد. بطبيعة الحال تنكون فوطه مبلله شويه. كما تشوفوا ها هو خرج لينا اللون اللي بغينا. ان شاء الله غنحيد ليها كلشي علاش نقرب لكم الكاميرا وتشوفوا على قارب. كما تشوفوا دابا انا حيدت ليها اللور. علاش؟ حيت صافي خرج. كما تشوفوا ها هو، شوفوا كيفاش خرج، يعني تخرج بيض غادي البيض، حيت هي تتبغي شاب بزاف. يعني ديما تبقاو مراقبين. هاد باقي حيت هما درتو من الاخرين، مازال غنخليهم مازال واحد شويه. غير هي ملي تنساليو لي ميش واش نبغيو نغسلو الكليانه فتنديروا هاد الصباغه. هاد الصباغه هادي
النيميرو ديالها كما تشوفوا، النيميرو ديالها 0.02. شوفوا حتى الكاميرا تزيد تفتح ليها شعرها وتتوحد ليها اللون ليميج مع الصباغه اللي دارت. تنخلطوا هاد الصباغه هذه مع شويه بودر ديال ليميج زرق وتنخلطوه مع الاكسيد واحد شويه وتنمزوه ليها في شعرها. بطبيعه الحال ملي تنغسلوه من الليميج نمزوه ليها في شعرها مزيان حتى تنبداو نراقبوا كل شويه نبقاو نراقبوا حنا تنديروا لها المساج لشعرها. ملي تفتح ليها اللون صافي تنغسلوه، وطبيعه الحال تيكون واحد الشامبوان خاص بالليميج باش ما يطيرش لكم بسرعه. وبالنسبه للشامبوان انا غادي نوريه لكم، خليكم معايا. بالنسبه للشامبوان هو هذا كما تشوفوا، هذا الشامبوان اللون ديالو موف، فهمتوني؟ اللون ديالو موف، ما عرفتش غيبان لكم من هنايا كما تشوفوا، ها هو اللون ديالو موف. هذا بحال شامبوان عادي، غير هو ملي تجي تغسلي بشعرك الا كان شعرك صفر تزيد يفتح اللون الشعر. الناس اللي تيبغيو تيبغيو اللون الاصفر او لا تيكون الشعر ديالهم اورانج وتيبغيو يفتحوه عليهم بهذا الشامبوان هذا. واللي بغى طبيعه الحال تنصيفط المغرب، اللي بغى يكوموندي عليه يكتب لي في التعليق ونصيفطوا ليه حتى المغرب، الثمن جد مناسب. المهم نخليكم ان شاء الله دابا حاليا نخليها نقابل لها ليماج ديالها، وبما غسلت الشعر ديالها غادي نوريكم النهائي ديالها. قلت لها غسله خفيفه حيت مازال غادي تعاود تغسلو. كما تشوفوا ها هو اللي شوفوا كيفاش خرج، يعني مفتح. ان شاء الله غادي نصور لكم فيديو اخر ملي نصايب ليها شعرها ونوريكم النهائي ديال سميتو ديال ليميج مع السيشوار ملي غنصايبوا ليها. المهم تسناوني في الفيديو القادم ان شاء الله. لا يسقاو مع ميمي في تركيا.